السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. اليوم بنشتغل على برنامج سكتش اب وبشارك معاكم 3 نصائح بتفيدكم لما تشتغلوا على الماتيريالز أو التكستشر في البرنامج. شريط الفيديو مقسم الأجزاء لو تحب تنتقل بين هذه المعلومات. قبل لا نبدأ الدرس أحب أقول لك إنه في كورس متكامل عبارة عن 9 دروس يعلمك كل أساسيات السكتش اب. تركت لك الرابط في الوصف وأيضا ظاهر لك في الكارد على الشاشة رابط السلسلة. خلونا الآن ننتقل لسكتش اب ونبدأ الفيديو. أول نصيحة وأهم نصيحة حابة أشاركها معاكم اليوم اللي هي الطريقة الصحيحة أصلا لوضع التكستشرز أو الماتيريالز على العناصر أو الأوبجكتس أو الفرنتشر برنامج سكتش اب. الآن إحنا لو عندنا مثلا هذه الكنبة وحبينا نحط عليها ماتيريال، بنروح لقائمة الديفولت تري وننزل للماتيريالز. لو ما كانت موجودة عندك الماتيريالز هنا بتروح للويندو وبعدها الديفولت تري وتختار الماتيريال، سواء سكرتها بالغلط أو أصلا ما كانت عندك تقدر تظهرها وتخفيها من هنا، بس إنك مجرد تحط الصح أو تشيله. الآن نختار واحدة من الماتيريالز، مثلا نروح للكاربت والفابريك ونختار مثلا هذا الماتيريال، نجي نحطها على الجروب. طبعا هذا جروب مكون من كذا جروب داخل. الآن حطيناها. هذه الطريقة بتبان سهلة وسريعة وممتازة وما فيها أي مشكلة، لكن هذه الطريقة خاطئة تماما وأبدا ما تسوي كذا. ما تحط ماتيريالز على الجروبز من برا. ليه؟ الشيء الأول إنه إحنا لو دخلنا نفتح الديفولت تري بس عشان تبان معنا المعلومات، لو جينا وحددنا عليها، لو ضغطنا دبل كليك على الجروب احنا بنشوف الجروبز من برا انه في عليه التكستشر، لكن لو دخلنا وحددنا على اي شيء داخل الجروب بنشوف انه السيرفس ما عليه اي ماتيريال، وهذا الشيء طبعا بعدين بيسبب لنا مشاكل. طيب هل هذه المشكلة الوحيدة؟ لا، في مشكلة ثانية. خلونا نسويها بالطريقة الصحيحة. نطلع من هذا الجروب، مثلا نروح للفلورينج ونحط عليها ماتيريال. دخلنا على الجروب، طبعا هذا الشيء الاول. حددنا مثلا على هذا الفيس، نغير من هنا الوود، نختار واحدة من الماتيريال ونحطها. الآن لو ضغطنا في الماوس رايت كليك بنكون عندنا هذا الاختيار اللي هو التكستشر. ممكن نضغط على البوزيشن ومن هنا عندنا هذه الاختيارات. ممكن هنا نسوي له سكيل، وممكن نسوي له روتيت بهذا الشكل، وممكن نسوي لها موف بحيث ان نختار من وين تبدا الماتيريال، وهذه الاختيارين بتسوي ديستورت للماتيريال. غير كذا احنا عندنا هذا الاختيار. لو ضغطنا الان ماوس كليك بعد ما اخترنا التكستشر نقدر نسوي ريست، نرجعها زي ما كانت. مثلا سوينا ديستورت وما عجبنا رجعنا نسوي ريست او سكيل او غيرها. وايضا ممكن نسوي لها فليب اب اند داون ولفت ورايت، وممكن نسوي لها روتيت 90 و180 و270 درجه. الان لو رحنا شفنا داخل الجروب اللي سوينا له الماتيريال من برا، لو دخلنا عليه نضغط دبل كليك، لو ضغطنا في الماوس رايت كليك الحين حددنا مثلا على هذا الفيس، بنشوف انه اختيار التكستشر ما هو موجود عندنا، فهذا الشيء بيصعب علينا شوية الشغل. وايضا في شيء ثاني، انه احنا لو رحنا شفنا الجروب من برا، الشيء الصح انه الجروب ما يكون عليه ماتيريال. يعني لو نحدد اي جروب مثلا حطينا على هذا الماتيريال بنشوف ان الجروب المفروض يكون سول، ما يكون عليه اي ماتيريال. بس في تب بسيطة ممكن تساعدنا ونكون أسرع. الحين لما ندخل على الجروب وبعدها نختار مثلا هذه الماتيريال، نجي نلون الفيسز. عشان تتلون معنا كل الفيسز نضغط على الكنترول، بيتغير عندنا شكل البينت بوكيت، بيكون عندنا هذه ال3 نقاط، وبنشوف كذا انه بيحدد لي او بيلون لي كل الفيسز بنفس الوقت. فهذا اهم شيء. ولو لما نطلع من الجروب بنشوف انه احنا عندنا الجروب زي ما قلنا لونه سوليد. فهذه كانت أول نصيحة وأهم نصيحة حابة أشاركها معاك اليوم، لأنه على كذا بيكون كل شغلك لو حطيت الماتيريالز على الجروبس من برا أو الكومبوننت بيكون كل شغلك غلط. ثاني نصيحة أنه نستفيد من الماتيريالز والتكستشرز الموجودة مجانا متوفرة في السكتش اب 3D Warehouse. طبعا لما تنزل سكتش اب بالديفولت بالبرنامج نفسه في مجموعة لا بأس بها من الماتيريالز. لما نروح لقائمة الماتيريالز من الديفولت تري نروح الماتيريالز، بتكون مقسمة ملفات أو فولدرز، وطبعا كل هذه الفولدرز موجودة من هنا. يعني لو دخلنا على الستون هي نفسها، لو ضغطت على الفولدر ضغطتين في وود في ووتر وغيرها من الماتيريالز. وطبعا تقدر تستخدمها، ممكن تسوي لها اديت، تغير من الترانسبيرنسي او الشفافية، ممكن تغير في حجمها، ممكن تغير في اللون. طبعا تكلمنا على كل هذه النقاط في الدرس السادس من سلسلة سكتش اب اللي تكلمت عليها في البداية. حطيت لك الرابط في الوصف زي ما قلت لك لو تحب ترجع لها. اما الان بنشوف كيف نستفيد من السكتش اب وير هاوس. السكتش اب وير هاوس موجود عندنا هنا من بهذه القائمتين. هذه القائمتين لو ضغطنا في الماوس رايت كليك على الشريط في الاعلى هي الجيتنج ستارتد واللارج تول سيت، ممكن تضغط على هذا، او من هنا هي نفس الاختيار، او انك تروح لقائمة ويندو وتختار 3D Warehouse.
مثلا عندنا هنا بنغير التكستشر لهذه الماتيريال، هذه الكاربت، نضغط عليها ضغطتين قبل لا ندخل من كذا. طبعا زي ما تعلمنا انه هي هذه الطريقة الصحيحة، نحدد عليها، بعدها نروح لقائمة ويندو نختارها او نضغط من هنا وندخل عليها بسرعة. بعدها نبحث مثلا عن الكاربت تكستشر، نروح للمودلز، بيكون عندنا مجموعة كبيرة من الاختيارات، وفي بعض المودلز، النت عندي اليوم مرة ضعيف، بس بيكون في بعض المودلز فيها مجموعة كبيرة من الاختيارات زي ما احنا شايفين هنا، وفي بعضها بتكون واحدة. مثلا نشوف من هذه الاختيارات، نضغط عليها عشان نشوفها. طبعا ممكن ننزلها مرة واحدة وبنشوف كيف، بس الآن لو نبي ننزل واحدة من هذه الماتيريالز نضغط على See More Details، بعدها ننتقل لقائمة الماتيريالز من هنا، وعندنا هنا كل الماتيريالز كل واحدة على حدة ونقدر نجربها. نضغط داونلود، على طول معانا بيكون البينت بوكيت ونضغط عليها. لو ما عجبتنا ونبغى نغيرها ندخل مرة ثانية للسكتشب وير هاوس، بعدها نختار ماتيريال تانية، ممكن نختار هذه، بيكون معنا على طول البينت بوكيت وبنحط عليها. طبعا ممكن تنزلها يكون أسرع لك. لو نطلع من الجروب، بعدها نروح للويندو وبعدها نختار ال 3D warehouse أو نختارها من هنا. ممكن نضغط على داونلود بحيث انه ينزل لي كل التكستشر مع بعض، نضغط على يس وكذا نحطها بأي مكان، مو مشكلة. الآن لو رحنا ودخلنا على الجروب نضغط دبل كليك، وبعدها نروح للسلكت، ومن هنا من غير للموديل، فكذا بيفتح لنا الماتيريالز اللي موجودة في الموديل، وبنشوف انه كل التكستشر بتكون موجودة عندنا هنا، وممكن نغير ونشوف هذه الاختيارات بسرعة. وفي طريقة ثانية ايضا ممكن نستفيد منها، لو طلعنا من الجروب نحذف هذا الاختيار، ندخل دبل كليك علشان نغير، وندخل على السكتشب مرة ثانية وير هاوس، نشوف اختيارات ثانية. ننزل على تحت، ممكن هنا عندنا مجموعة أيضا من الاختيارات، ممكن ننزلها كاملة، نضغط على داونلود يس. طبعا بيطلعنا من الجروب، نحطها برا الجروب، نحطها هنا على جنب. نفس الشيء نقدر ندخل ونلقاها بالموديل، أو أن ندخل على هذا الجروب وبعدها نضغط على حرف البي للبينت بوكيت، ومن هنا نضغط على الالت ونسوي سامبل لواحدة من هذه الماتيريال. مثلا اخترنا هذه، بعدها نروح نطلع من هذا الجروب، ندخل على الجروب الثاني، نضغط على حرف البي، طبعا بيكون هو آخر ماتيريال اخترناها ونختارها، وهكذا يعني نغير ماتيريال ثانية. مثلا نختار هذه الماتيريال، نضغط على حرف البي، بعدها نضغط على الالت نختار هذا الماتيريال، بعدها نطلع من هذا الجروب وندخل. طبعا هذه الطريقة شوي بتطول، ففي طريقة ثانية بحيث انه احنا ما احنا شايفين هنا بوضوح، لانه احنا لما ندخل على الجروب كل الموديل بيكون شفاف، فممكن نسوي لها كوبي ونسويها بيست داخل هذا الجروب وبعدها نحذفها. اما ان نحدد عليها وبعدها نروح مثلا لقائمة الاديت، ومن هنا نسوي لها كت او شيفت ديليت، وبعدها ندخل على هذا الجروب، نضغط عليه دبل كليك ونختارها بيست، ندخل على قائمة edit ونختار بيست ان بليس، فبسوي لها بيست بنفس المكان، بس الآن وإحنا داخل الجروب نقدر نشوفها. فمثلا نختار واحدة من الماتيريال من هنا، نضغط على حرف البي البينت بوكيت، نختار شيء ثاني، نضغط على الالت، مثلا هذه صارت معنا، وكذا يكون أسهل إننا بسرعة نجرب أي ماتيريال نبغاها. فهذه جدا طريقة ممتازة وسهلة وسريعة، نستخدم الماتيريالز اللي متوفرة بسكتشب 3D warehouse ونستفيد منها. طبعا بعد ما أنت تختار الماتيريال خلاص اللي أنت تبغاها، ممكن تدخل على الجروب وتحذف هذا الجزء اللي أنت ما تبغاه، وكذا تكون الماتيريال موجودة عندك. ولو تبحث عن مواقع تنزل منها ماتيريالز أو تكستشر مجانية، ممكن تطلع على هذا البوست في انستغرام في أفضل المواقع المجانية اللي ممكن نتحمل منها، وعلشان يكون عليك الوصول لها أسهل ترك لك كل روابط هذه المواقع في الوصف تحت هذا الفيديو. وأيضا في درس على القناة تكلمنا فيه عن اكستنشن أو إضافة مجانية مخصصة للمواد أو الماتيريالز في سكتشب اسمها Architecture، ظهر لك الآن رابط الدرس على الشاشة في الكارت، وأيضا حطيت لك الرابط في الوصف. ننتقل لآخر نقطة، وهي طريقة ريبليس أو كيف نغير أو نبدل الماتيريالز بسرعة في برنامج سكتشب. بنتعلم طريقتين، الطريقة الأولى بدون أي اكستنشن، والطريقة الثانية بنستخدم اكستنشن. الآن لو مثلا عندنا هذه الماتيريال ونبغى نغيرها، الود الكابنت هنا،
بنروح مثلا بدال الموديل نختار واحدة من الألوان، مثلا نختار لون دارك جراي، ندخل على الموديل نضغط دبل كليك، نضغط دبل كليك مرة ثانية لما ندخل للموديل اللي احنا نبغى نغيره. بعدها مثلا نختار هذا اللون ومن هنا نبدأ نلون. طبعا هذه الطريقة بتطول مرة، فطبعا ما راح نسوي كذا. الشيء اللي احنا بنسويه ان نضغط سبيس بار عشان ناخذ السلكشن تول، نضغط على الماتيريال على اي واحد من الفيسز، بعدها في الماوس نضغط رايت كليك وبعدها نختار سيلكت ومن هنا نختار all with the same materials، فبيسوي لنا سيلكت على كل نفس الماتيريالز اللي موجودة داخل هذا الجروب. بعدها نختار الماتيريال اللي نبغاها، بتكون عندنا البينت بوكيت ونلونها بضغطة زر. هذه الطريقة ممتازة وسهلة وسريعة، لكن بيلون لي جروب فبضطر اني ادخل على الجروبز والونها. فبكذا بنستخدم اكستنشن اسرع واسهل. الاكستنشن اسمها ماتيريال ريبليسر. طبعا ندخلها من السكتش اب اكستنشن وير هاوس، اما انك تضغط من هنا او انك تضغط عليها من هنا، هذا الايكون لها اللي هي القائمتين نفسها اللي فيها السكتش اب وير هاوس، اللي getting started واللارج تور سيت، او انه نفس الشيء من قائمه ويندو ايضا في الاكستنشن وير هاوس. انا النت عندي ضعيف اليوم، بس بوريكم كيف تنزلونها. فتحتها على الموقع، بس تدخل الاكستنشن وير هاوس سواء من البراوزر او من سكتش اب نفسه وتكتب ماتيريال ريبليسر، بيكون عندك هذه الاثنين. هي هذه لما تدخل عليها بتشوف انها لما تنزل على تحت في ريكوايرمنتس لها اللي هي هذا الاكستنشن. ايش يعني هذا الكلام؟ لو انت ما انت متعمق او ما تعرف كثير عن الاكستنشنز في سكتش اب، في بعض الاكستنشنز بيكون لها ريكوايرمنت، يعني هذه الاكستنشن ما راح تشتغل الا لما تنزل هذه. ما راح اصعب عليك الموضوع، كل اللي تسويه انك تاخذ هذه وتسوي لها كوبي، بيكون عندك هذه الاكستنشن فتفتح عليها وتنزلها. يعني هذه الاكستنشن ما راح تشتغل عندك اللي هي هذه الماتيريال ريبليسر الا لما تكون عندك اللايبرري نفسها وانت تشوف انه نفس المطور هو نفس الشخص. فانت بتنزل هذه، بتضغط عليها داونلود، بعدها بتضغط على هذه تسوي لها داونلود. فكل الاثنين لازم، كل التو اكستنشنز تكون موجوده عندك. زي ما قلت لك ممكن تنزلها من السكتش اب مباشره. طيب كيف توصل لها؟ توصل لها بانك تدخل عليها من هنا، نروح لقائمه تولز وبعدها تكون عندك هنا الماتيريال ريبليسر. لو نزلت التو اكستنشنز وما كانت موجوده عندك الماتيريال ريبليسر تحت التولز، بس سكر سكتش اب وافتحه بتكون موجوده عندك. فاللي بتسويه انك وانت برا الجروب تضغط على الماتيريال ريبليسر وتختار الماتيريال اللي انت تبغاها الاول اللي يبدلها. فاحنا بنختار الوود، بعدها الثانية على طول بنضغط على هذا الدارك جري اللي احنا نبغاه، فعلى طول تغيرت. طبعا هنا ما اعرف هذا اللي ما تغير، بس نعيد مرة ثانية، نروح للتولز. المفروض انها حتى هذا يتغير. نروح للتول مرة ثانية، نختار تولز، نختار الماتيريال ريبليسر، نختار الاول اللي هو الاختيار الاول، بعدها نختار الثاني. فكذا بكل سهوله من برا الجروبس بيغير لنا اياه باستخدام هذه الاكستنشن. عشان اسهل عليك بحط لك الروابط للاكستنشنز كل الاثنين، الماتيريال ريبليسر واللايبرري نفسها، في الوصف تحت الفيديو عشان توصل لها بسرعه. وهذه كانت كل الثلاث نصائح المتعلقه في الماتيريالز في برنامج سكتش اب اللي حبيت اشاركها معاكم اليوم. رسالتي بهذه القناة أني أجعل من تعلم التصميم وبرامجه مصدر متاح ممتع سهل لكل من طلاب الهندسة والتصميم، المهندسين، الهاوين والمهتمين في المجال عموما. فعشان تساعدني في تحقيق هذه الرسالة اشترك في القناة، فعل الجرس، اضغط على زر الإعجاب لو استفدت من هذا الفيديو، وشاركه مع المهتمين بهذه المواضيع من معارفك. بكذا تساعدني أن هذه الدروس تعرض من قبل اليوتيوب على جمهور أكبر، وأكيد أكون شاكرة ومقدرة لدعمك. وكالعادة لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح، لا تتردد ومشاركته بالتعليقات. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.